Oui، السلام عليكم البنات، واش راكم البنات؟ ça va؟ لاباس؟ ولا يحلو الكلام الا بالصلاة والسلام على خير الانام. البنات شوفوا، نوري لكم la panineuse كيفاش تشوي. شوفوا البنات، ما شاء الله، اللي تحب تشوي الباذنجان ولا الطرشي. Voilà البنات، دوك نوري لكم. ها هو الطرشي البنات، هاي الباذنجان كيفاش رجعتها. شوفوا الطرشي كيفاش ينشوى البنات، روعه. البنات اللي عندها la panineuse البنات، ما شاء الله، حاجة نعمه يا البنات. Voilà، ها هي تنغلق البنات، ها هي تنغلق. Voilà، ها هي تنغلق. Voilà، نوري لكم شوية البنات. البنات راني مع حشيش كويرات. Voilà، راني مع الفليو اللي جابه لي خويا كمال من البحيرة تاعو اختي الزهرة. Voilà، راني نشوي في الباذنجان. شوفوا، راني مع حشيش كويرات، راني نواسي في الفليو. شوفوا البنات، هاد l'appareil مليحة بزاف البنات. شوفوا، هادي تطحن كلش. شوفوا البنات كيفاش تطحن. شوفوا شوفوا البنات، ما شاء الله، روعه روعه روعه. راني نوجد البنات، راني ندير في فليو باش نواسي حشيش كويرات. Voilà، دوك نوري لكم العدس. هاني البنات، هاني مع العدس، مع القدرة تاع العدس. Voilà، هاني درتو يطيب. دوك ما بقى لي الا نكمل واش بقى لي ونعاود نرجع لكم البنات. Voilà البنات، هاني واش طحنت؟ طحنت كلش، طحنت البصل، الثوم الحار، درت شوية تاع زنجبيل خضر، طحنت كلش البنات. ودوك نعاود نطحن هذه، دوك نقي هذه الحبة ونعاود نطحنها مع البصل الرقبي. Voilà البنات، voilà ها هي الباذنجان البنات اللي تواسات في ال panineuse. البنات ننصحكم، شوفوا الحر، شوفوا الطرشي كيفاش تنشوى، شوفوا ما شاء الله، شوفوا la panineuse كيفاش دير، ما شاء الله، تجي الحاجة ما شاء الله. البنات شوفوا كاع واش طحنت، نكب الداخل. Voilà، ها هي، شوفوا كاع واش طحنت، شوفوا طحنت كلش مع هاد l'appareil. البنات ننصحكم انكم تشريوها هاد l'appareil هذه، ما شاء الله. اللي عنده هاد l'appareil باليد البنات، غير تجبدي باليد. شوفوا البنات، غير تجبدي باليد وتطحن لك ما شاء الله. Voilà، بقاو معايا البنات. البنات ها هو الطرشي، هاني وسيتو، ها شوفوا كيفاش ينطحن البنات، ما ندرس ما والو، دقيقة تطحن لك كلش البنات. شوفوا شوفوا، ها كلش. ها دوك نواسيها ونعاود نولي لكم. شوفوا البنات، ها شوفوا شوفوا كيفاش يتخلط كلش، يتخلط وكلش رقيوق كلش، ومن بعدها ينعجن البنات، كل حاجة تولي ما شاء الله. شوفوا انا خلطت، درت شوية طرشي الاحمر، درت الحار، درت زنجبيل، الثوم، البصل، خلطت باش يجيونا الحشيش كويرات تجيو بنان. Voilà البنات، تبقاو معايا ان شاء الله حتى النهاية ان شاء الله. ها هم البنات، ها هم كيفاش تنشوى، ها هي تنشوى ما شاء الله. دوك نخليها تبرد باش تنحل هذاك اللصاق. وها هي البنات، ها هم كيفاش يجيو طريين، يجيو ما شاء الله. ومن بعد نكمل لكم حشيش كويرات ونولي لكم. Oui البنات، هاني خلطت مع السميد، هاني نخلط بشوية، درت زيت الزيتون، وان شاء الله البنات. Voilà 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 البنات، دوك نولي لكم. البنات ها هم حشيش كويرات، هم يفوروا. هاني كيفاش درتهم حرين، درتهم انا احمر البنات، في شرشال يديرهم بيض، بصح انا نحبهم احمر. زدت خلطت لهم بزاف les ingrédients تاعي. Voilà البنات، ان شاء الله خيركم في داركم، وان شاء الله راني عطيت لكم برك des idées باش تكون عندكم، voilà، يكون عندكم des idées. وهذه هي، voilà، وهذا الشوا تاع la panineuse، اللي حبت تشوي في la panineuse هذا هو البنات. شوفوا كيفاش تجي الباذنجان والطرشي. Voilà البنات، voilà les filles. J'espère que la recette عجبتكم، la vidéo عجبتكم. ان شاء الله فرصة قادمة ان شاء الله. السلام عليكم.